السلام عليكم. انا رجعت لكم. غادي نحاول نشرح لكم لو سوي دو رونتابيليتي اللي هو اخر حاجه غادي نشوفوها ان شاء الله بالنسبه لكم لي سيونس ايكونوميك. لو بروغرام تاعكم هادشي اللي فيه. دونك دو بارتي، لا ديرنيير او بيان لا دوزيام بارتي فيها دو شابيتر. راحنا في لو دوزيام و لو ديرنيي شابيتر اللي هو لاناليز ديكسبلوطاسيون. راحنا في لو ديرنيي تيتر اللي هو لو سوي دو رونتابيليتي. دونك كيما كتشوفوا عندكم هنا اون ميزون سيتوياسيون. انا كنت عطيتكم لو دوكيومون. جيسبر تكونوا حاولتوا تفهموا شويه في لو دوكيومون شنو عندكم ايتترا. واخا الوغ ميزون سيتوياسيون فيها لو تي او دي اللي كنا شفنا ديال لونتربريز ا بي سي اللي شفناه في غروند 3 في طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. داكور. الوغ عندنا ان شيفر دافير دو 600,000. Le coût variable ou les charges variables 360 000. Donc pour calculer la marge sur coût variable, chiffre d'affaires moins le coût variable. Il y a 240,000 ناقص les charges fixes net ou le coût fixe 180,000. Il y a 60,000 اللي هو le résultat courant. كناخدو هنا les pourcentages نتاع la marge sur coût variable ou تاع le coût variable. و chiffre d'affaires toujours كيكون عندنا هنا 100%. Très bien. بالنسبه لي دوني شنو عندنا اونكور؟ عندنا اون انفورماسيون هنا على لو شيفر دافير دو لاني دو 2019 a été réalisé de façon progressive et régulière sur toute l'année pour atteindre son niveau final de 600 000 dirhams le 31/12/2019. Alors le chiffre d'affaires كيقول لك هنا بانه لو شيفر دافير يعني دار بواحد الوتيره يعني تدريجيه ولا تصاعديه، يعني بواحد الطريقه يعني باش كيطلع كل نهار يعني نفس الوتيره باش كيتزاد لو شيفر دافير ريغوليير اي بروغريسيف حتى وصلنا به ل 600,000 درهم في لو 31/12/2019. يعني ماشي مثلا غادي نقولوا ياك ليكزيرسيس كونطابل فيه عام كامل، فيه من 1 في 1 حتى ل 31 في 12. يعني ما غاديش نقولوا درنا مثلا 300 ألف درهم نتاع لي فونت في شهر واحد ودرنا 300 ألف نتاع لي فونت في شهر 12 مثلا. لا، حنا غادي نقولوا 600 ألف راه دارت دو فاسون بروغريسيف ريغوليير، يعني بنفس الوتيره، يعني كل شهر غادي نقولوا نفس لي فونت راه هما تقريبا هما. حنا غنعتبروا اون فا سوبوزي بانه لو شيفر دافير ا ايتي رياليزي دو فاسون بروغريسيف. هنا الا بغينا نحسبوها راه 600 ألف على 12 شهر. الا بغينا نقولوا شحال كنديروا تاع لي فونت في الشهر راه غادي تجينا 100 ألف في شهرين وهي 50,000 في كل شهر. كنديروا 50,000 نتاع لي فونت في كل شهر تقريبا. حنا غادي نقولنا اون فا سوبوزي. مزيان. من دابا عندنا ديريكتومون في لا بروميير كيستيون déterminer le niveau du chiffre d'affaires pour lequel l'entreprise ne réalise ni bénéfice ni perte. باش تفهموا اكثر هاد لا كيستيون هادي، حنا درنا ان شيفر دافير ديال 600,000. هاد 600,000 نتاع لي فونت واش عطاتنا ان بينيفيس ولا ما عطاتناش؟ عطاتنا ان بينيفيس. حنا غنقولوا هو لو ريزولطا كورون. البينيفيس هنا في الاناليز كنهضروا غير على لاكتيفيتي، على لو نيفو كورون. داكور. دونك هنا 600,000 عطاتنا 60,000 نتاع لي بينيفيس. بغينا نعرفوا دابا شحال كان لو شيفر دافير اللي ما كانش عندنا فيه ان ريزولطا، كان عندنا فيه ان ريزولطا نول. دونك هاد 600,000 غنقولوا دابا هاد 600,000 نتاع لو شيفر دافير راه فيها يعني هاد 60,000 نتاع لي بينيفيس ياك. ولكن شحال كان لو شيفر دافير توجور، ولكن اون ريسبكتون هاد لونشينمون هذا نتاع لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. يعني شيفر دافير موان كو فاريابل موان لو كو فيكس عاد ريزولتا. شحال كان لو شيفر دافير؟ يعني بيان سور غادي يكون قل من 600,000. شحال هو هاد لو شيفر دافير اللي كانت لونتربريز فيه يلاه يعني دارت يعني تقادات مع كانت قد مع لي شارج تاعها كاملين مع لو كو توتال، واللي خلانا نعطيو ان ريزولطا نول. شحال كان هاد لو شيفر دافير؟ ومن بعد في نوتر كيستيون غادي نشوفوا امتى كان هاد لو شيفر دافير، حيتاش 600,000 كنقولوا وصلنا ليها لاخر يوم في ليكزيرسيس كونطابل اللي هو لو 31/12. ولكن هذاك لو شيفر دافير اللي وصلنا له قبل من لو 31/12 ويلا قدينا مع يعني يلا كوفرينا على لي شارج نتاعنا كاملين،
شحال كان هاد لو مونطون تاع هاد لو شيفر دافير. خصنا نفكروا شويه، خصنا نديروا دي كالكول. هذاك الشيء اللي غادي نشوفوا دابا، وهذا هاد لو شيفر دافير علاش كنهضر راه هو لو سوي دو رونتابيليتي. الا بغينا نديروا الترجمه غادي نسميوه العتبه ديال المردوديه، امتى غادي نوليو رونطابل. داكور. واخا déterminer le niveau du chiffre d'affaires pour lequel l'entreprise ne réalise ni bénéfice ni perte. Donc هنا قلت هذا هو le seuil de rentabilité. Alors نمشيو directement le cours باش نتبعوا مزيان les étapes حيتاش le travail à faire, les questions اللي عندنا في le travail à faire كنجاوبوهم au fur et à mesure وحنا كنديرو كنصاوبوا le cours نتاعنا كنبنيو في الدرس ديالنا. Les charges fixes constituent une masse de frais à absorber quel que soit le niveau d'activité. C'est-à-dire خصنا نكونوا متفقين عليها بأنه أي entreprise débute son exercice avec une perte potentielle. يعني أي entreprise كتبدا l'exercice نتاعها حيتاش كاينين دي charges fixes. ياك فهمنا بأنه كاين charge variable و charge fixe. إذا les charges fixes une fois غادي نبداو في l'exercice راهم تما les charges fixes. يعني راهم فيكس quel que soit le niveau d'activité واخا مازال ما درنا حتى حاجه. دونك راه عندنا دي charges fixes. كيفاش غنديروا ليهم هاد لي شارج فيكس؟ هذا هو لو سوسي نتاع لي زونتربريز كيفكروا باش انهم شنو يابسوربيو هاد لي شارج هادو. خصنا نابسوربيو لي شارج، عاد غادي نشوفوا من بعد لي شارج فاريابل هما كيطلعوا au fur et à mesure que le niveau d'activité. يعني ما حدنا كنطلعوا في لا برودكسيون تاعنا وفي لي فونت نتاعنا حتى لي شارج لي شارج فاريابل كيطلعوا. وغادي نقولوا ديك لا مارج سور كو فاريابل كيبقى داك لو طون تاع هذاك لو بورسونتاج ديال لا مارج سور كو فاريابل راه كيبقى هو لو ميم. شحال ما باش تزاد لو شيفر دافير كيتزادوا عاوتاني لي شارج فاريابل وكيتبقى عندنا واحد لا مارج حتى هي كتزاد لا مارج، ولكن لو طو ديالها لا بروبورسيوناليتي دو لا مارج سور كو فاريابل كتبقى هي. دونك قلنا هنا لي شارج فيكس constituent une masse de frais de charge à absorber quel que soit le niveau d'activité. Et les entreprises débutent leur exercice avec des pertes potentielles égales au montant des charges fixes. Cette perte sera couverte. Voilà, donc cette perte sera couverte peu à peu. شويه بشويه وحنا غاديين وكنغطيو في دوك لي شارج فيكس. ياك قلنا كنبداو ليكزيرسيس وحنا ديجا عارفين بانه غادي يكونوا عندنا دي شارج فيكس راهم تما، يعني نقدروا نسجلوهم وناخذوهم اون كونسيديراسيون من الاول نتاع ليكزيرسيس. ولكن ما حدنا غاديين في ليكزيرسيس مع الوقت حنا غاديين في ليكزيرسيس نتاعنا شهر واحد شهر جوج وحنا كنفكروا امتى غادي نوصلوا باش اننا نغطيو كاع لي شارج فيكس بعدا، باش غادي نغطيوهم بلا مارج سور كو فاريابل. علاش؟ حيت الشيفر دافير مو لي شارج فاريابل. لي شارج فاريابل يعني اللي هما متعلقين 100% بداك لو نيفو داكتيفيتي. يعني بعتي ان برودوي كتنقص داكشي اللي صرفتي على لي ماتيير بروميير وداكشي اللي صرفتي على لا برودكسيون، كتبقى لك لا مارج سور كو فاريابل. ديك لا مارج سور كو فاريابل غتشوف عاوتاني تغطي بها لي شارج فيكس، ولكن لي شارج فيكس في الاول كيكونوا انورم ديال غادي نقولوا حنا دابا كنشوفوا في العام كامل غادي يكونوا لي شارج فيكس انورم على حسب العام كامل. ولكن شويه بشويه حتى غادي توصل لواحد لو بوين، حتى توصل لواحد لو بوين اللي هو سميتو لو بوين مور. لو بوين مور هي واحد لا دات فين غادي توصل انك تغطي عليك كاع لي شارج فاريابل اي فيكس لي دو. تما كتولي عندك ان ريزولتا نول و ا بارتير دو سيت دات كتولي رونطابل. كنقولوا لونتربريز ولا لاكتيفيتي دوفيان رونطابل. Une fois les charges fixes sont couvertes, le résultat est nul et l'entreprise entre dans sa phase bénéficiaire. Donc, fin غادي نوصلوا في هذا لو بوين اللي غادي نغطيو لي شارج فيكس. داكور، لي شارج فيكس باش بلا مارج سور كو فاريابل. فين غنوصلوا لهذا لو بوين هذا وكيكون عندنا ان ريزولتا نول. اي لونتربريز كتدخل في لا فاز بينيفيسيير، كتدخل في المرحله ديال الربح، يعني باش كتولي رونطابل. وهنا كنهضروا على لو سوي دو رونتابيليتي. Elle atteint son seuil de rentabilité. Alors définition, le seuil de rentabilité est la valeur minimale du chiffre d'affaires à partir de laquelle l'entreprise commence à réaliser des bénéfices nets. كاين بزاف تاع لي ديفينيسيون تاع لو سوي دو رونتابيليتي بزاف، ولكن المهم هو نفهمو لو سوي دو رونتابيليتي شنو هو داك لو مينيموم نتاع لو شيفر دافير. شحال هو داك لو مينيموم باش غادي نقولوا لونتربريز ما رابحه ما خاسره.
ولا غادي نقولوا ابارتير دوكال، واللي غنقولوا يعني ابتداء من واحد لو شيفر دافير عاد غادي نوليو غونطابل، عاد غادي نوليو نديجاجيو دي بينيفيس نات غير الارباح وصافي. اما من قبل ما نوصلوا لو سوي دو رونتابيليتي حنا كنكونوا غير كنخدموا غير على لي شارج وصافي، كنغطيو غير لي شارج اللي عندنا، شارج فاريابل لي شارج فيكس. ولكن اون فوا نغطيو كاع لي شارج فاريابل لي شارج فيكس تما كنوليو كنديرو دي بينيفيس نات. دونك هو واحد لو مينيموم نتاع لو شيفر دافير. À ce niveau du chiffre d'affaires, le seuil de rentabilité, fait le niveau le chiffre d'affaires, l'entreprise ne réalise ni bénéfice ni perte. C'est-à-dire qu'à ce moment-là et à ce point-là, le résultat est nul, résultat égal à 0. Nous pouvons donc écrire غادي ندوزو دابا يعني كيفاش غادي هاد الهضره كامله غادي نديروها يعني سو فورم دو كالكول، يعني نديرو دي فورمول دو كالكول. ياك حنا كنقولو هنا au niveau du seuil de rentabilité ou au niveau du chiffre d'affaires اللي هو le seuil de rentabilité قلنا on ne réalise ni bénéfice ni perte يعني le résultat égal à 0. هادشي شنو كيعني ريزولتا ايكال ا زيرو؟ كيعني بانه لا مارج سور كو فاريابل كتساوي لو كو فيكس، حيتاش غنرجعو لو تي او دي. الا كانت عندنا اون مارج سور كو فاريابل هنا في ليكزومبل نتاع لا ميزون سيتوياسيون هي 240000، باش يكون عندنا ان ريزولتا ديال زيرو شنو غادي خص يكون؟ خص يكون لي شارج فيكس ولا لو كو فيكس حتى هو كيساوي 240000. باش نديرو 240000 ناقص 240000 لو ريزولتا كيساوي زيرو. اذا باش نهضروا على في داك لو بوين تاع لو سوي دو رونتابيليتي كنقولوا شنو هنا في لي فورمول درت ريزولتا كيساوي زيرو. هادشي كيعني بانه لا مارج سور كو فاريابل كتساوي لو كو فيكس، وهادشي كيعني بانه لو شيفر دافير كيساوي لو كو توتال. لو شيفر دافير اللي غادي يكون في هذاك لو بوين دو سوي دو رونتابيليتي، يعني قبل ما نساليو العام ديالنا كنكون وصلنا في واحد لو نيفو دو شيفر دافير. هادشي غادي نفهموه اكثر في هاد لا ديتيرميناسيون غرافيك دو سوي دو رونتابيليتي. اذا باش نفهمو لو سوي دو رونتابيليتي ولا بد ما نديرو هاد لا ديتيرميناسيون غرافيك مهمه وبها باش كيتفهم لو سوي دو رونتابيليتي. اونتر بارونتيز هي راه ما راهاش عندكم في غادي نقولوا في لو بروغرام، يعني ما كيكونوش يعني موصين عليها باش دار هاد لا بريزونطاسيون، ولكن انا كنشوف بانه مهمه وغادي تلقاوها حتى نتوما الا قلبتوا عليها باغ اكزومبل في جوجل ولا درتو سوي دو رونتابيليتي ودرتو يعني غير لي زيماج في لا ريشيرش ايماج غادي تلقاو بحال هكذا لا بريزونطاسيون ولا لا ديتيرميناسيون غرافيك. دونك انا غادي نحبس هنا الفيديو باش 12 ل 13 دقيقه هذه باش كنبوستي لي في يوتيوب. غادي نحبس وغادي نعاود نرجع. يلا.